والله اخوي هاي التعب، الحياة ما ادري شلونها، ما ادري تشوف. اي والله هي. والله تعبنا يا اخوي. تعرف انت بعد حتى الشباب عطاله بطاله. اي والله، شو تسوي؟ تقول لي شو تسوي؟ الجو. الله كريم، يصير سوالف. الله يساعدكم انتم على الشارع. لك لك ايه، شوف هاي الوجه يا الله، HD 3D. انت من هذا النوع المتوه؟ ها؟ اخوي السيارة قامت عتت، انا اسف. خير، ايش بيها؟ يعني خذ لك تاكسي منها، توكل تقريبا. لا ما ادري سيارتك، انا متفق وياك الحي تنزلني هنا، انا ايش ما ادري سيارتك. ها؟ ايش ما بيها سيارتك؟ انت بطل هاي سوالفكم هذه التاكسيات. شوف اخوي السيارة عتت، توكل على الله يخليك. يابا ماك ايش ما بيها صافي. يابا تريد تنزلني؟ تريد تنزلني انزل عادي. اخوي توكل على الله، هي 2000 دينار اعطيك اياها اني، اذا ما عندك انا اعطيك. طبعا والله انا من ساعتك انا ما فهمت، انت شكلك انتم ما عندكم غير هاي الزبون. يا سوالفكم. توكل على الله، يلا يلا، هسه ما انا عليه شنو؟ مشتريني؟ انا انتقي انه الشخص اللي اصعد وياه. يلا انتقي، ايه تريد تخطب مرة انت؟ ناس لك يا عيني. شو احس ضايجه؟ انت طالبه؟ اكيد طالبه، العش شنو؟ تقول لي العش شنو؟ زين اذا تردين خذي رقمي عادي اخذكم خط. ترى لا عبالي كان السايبه وهاي السوالف، يعني السايبه اصلا طالعه غير بيها جو، ترى مو غير شيء. استغفر الله استغفر الله يا ربي. لان السايبه سيارة صغيرة، وانا بحياتي ما سايق سيارة صغيرة، تعرفين من تجيك صرفه ما فوق شركاتنا وكذا. شو ضايجه شكو؟ بدي احبك شو قلتي؟ قبلتي ولا ما قبلتي؟ يا عمي بدي احبك شو قلتي؟ قلتي ولا ما قفله، شلون اجيبها من الطريق؟ مبين عليك ما تحبين هاي الاغاني. عادي ما عندي مشكلة، شو تحبين اشغل لك. زين اذا انت ضايجه هسه شنو رايك لو نروح نفرفر؟ ما عندي مشكلة، انا طالع اتونس. اي ماني ما عندي شغل وعمل اقعد افرفر. زين انطينا رقم تليفونك على مود اوصلك وارجعك، ما عندي شيء وبلاش. ها تراني ما احترم الفلوس، اخر شيء الفلوس عندي. شو تقولين؟ ها؟ اقول لك ترى انت هواي زودتها، نزلني هنا لا خابر اهلي والله. نزلني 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 نزلني. تردين تنزلين مو؟ اول شيء مبين ما وراه فايده. شو نزلي نزلي تخليك تدوخين. مو صوتك صوتي اني. خلصت حكي كله، بس احكي والغي. يلا.